عليكم ومرحبا بكم من جديد على قناتي مبروك فاميلي لايف، ومع اول فيديو تعليمي كيف ما وعدتكم باطار سلسله فيديوهات تعليميه في ماده علوم الحياه والارض. فيديو اليوم غادي يتطرق للوحده الخامسه من مقرر السنه الثانيه بكالوريا ديال شعبة الحياه والارض، واللي غادي يكون هو علم المناعه مع الفصل الاول منه اللي هو المفهوم الذاتي وغير الذاتي. ونبداو على بركه الله بتقديم مختلف محاور الدرس. دونك اول محور غنطرقوا ليه في هذا الدرس هذا غادي يكون هو التعرف على غير الذاتي او عناصر غير الذاتي وكيفيه الكشف عن مفهوم التلاؤم النسيجي، ثم غنتكلموا على الوسيمات الرئيسيه للذاتي والدور اللي كتلعب في الجسم، واخيرا غنطرقوا لنوع اخر من الوسيمات اللي كنسميوها بالوسيمات الثانويه للذاتي ونظام الفصائل الدمويه البي او بالتحديد. دونك غنبداو بالمحور الاول وغنحاولوا نطرقوا لمفهوم عنصر غير ذاتي او عناصر غير ذاتيه. شنو كنقصدوا به؟ دونك كل عنصر غير ذاتي هو عنصر أجنبي عن جسم الإنسان وقادر عند دخوله إليه على إثارة استجابة مناعتية، يسمى غير ذاتي بمولد مضاد كذلك، لأنه أثناء دخوله إلى الجسم أو لا عند دخوله إلى الجسم يولد استجابة مناعتية مضادة تجاه هذا العنصر غير الذاتي. هذا داكشي اش كنسميوه بعنصر أو مولد مضاد. دونك هذا المولد المضاد أو هذه العناصر غير الذاتية كتختلف الأنواع ديالها، وكنذكروا من بينها الفطريات، ثم البكتيريات، ثم الحمات أو الفيروسات. كنتكلموا كذلك على حبوب اللقاح كعنصر غير ذاتي، الأنسجة والأعضاء المتبادلة أثناء عملية زرع الأنسجة وتبادل الأعضاء، ثم أخيرا الخلايا السرطانية اللي كتكون أساسا عبارة عن خلايا ذاتية، ولكن نتيجة تحول الطفرة على مستوى هذه الخلايا هذه اللي تبدل لها الدي ان ديالها أو الخبر الوراثي ديالها، فكيصبح جسم الإنسان كيعاملها على أساس عناصر غير ذاتية وكيوجه المناعة ديالته تجاهها. دونك السؤال اللي كيطرح نفسه في هذه الحالة هذه ولا في المرحلة هذه هي هل فعلا جسم الانسان او الاجسام بصفه عامه قادره انها تميز ما بين ما هو ذاتي خاص بها وما هو غير ذاتي غريب عليها باش تاخذ الاجراءات الخاصه بها من حيث المناعه ديالها وتحارب هذه الاجزاء هذه او هذه الاشياء هذه عفوا الغير ذاتيه. دونك في هذا الاطار هذا باش نجاوبوا على هذا السؤال غادي نقترحوا تجربه كتم فيها الكشف عن مفهوم التلاؤم النسيجي ونبداو على بركه الله. دونك كناخذوا فأر، هذا الفأر هذا ذو فرو رمادي او ذو زغب رمادي، تنديروا له واحد العمليه تتسمى بعمليه التطعيم الذاتي. كنقصدوا بها اننا كناخذوا قطعه من الجلد ديال هذا الفأر هذا وكنزرعوها في مكان اخر لدى نفس الفأر، يعني الا خديناها من البرك كنزرعوها في الذيل او لا في الراس او لا مكان جديد على مكان اللي خدينا منه القطع ديال الجلد اصلا، ثم تنتظروا لمده معينه وتلاحظوا النتيجه. في الحاله هذه نلاحظ بانه تم قبول الطعم. نمر التجربه الموليه، كناخذ نفس الفأر يعني فأر الفأر الرمادي تنديروا له في هذه الحاله هذه ولا في هذه المرحله تطعيم مماثل. اش كنقصدوا بالتطعيم المماثل؟ اننا كناخذوا جوج فئران تنتميو لنفس السلاله ويتم بينهما تبادل لقطعه جلديه، يعني كناخذوا قطعه من الفأر الرمادي ونزرعوها للفأر الابيض او الزغب الابيض وتنتظروا مده معينه، فنلاحظ ان هذه العمليه هذه تنجح، يعني يتم قبول الطعم. ثم أخيرا نقوم بأخذ فأر جديد ذو فرو أو زغب كذلك رمادي، ولكن في المرة هذه تندير له عملية التطعيم المخالف. شنو كنقصدوا بهذه العملية؟ هو أننا كناخذوا هذاك الفأر ولكن كيتبرع القطعة ديال الجلد ديالو إلى حيوان مخالف لا من سلالة ولا من نوع على الفأر. في الحالة هذا خلينا أرنب، فنلاحظ أنه في هذا الإطار هذا تتم عملية رفض الطعم. دونك كنستنتجوا من هذه التجربه ان الجسم قادر على التعامل مع العناصر الاجنبيه، يعني انه قادر انه يميز ما هو ذاتي وما هو غير ذاتي، فيقبل ما هو ذاتي او ملائم له ويرفض ما هو غريب عنه. في الحاله هذه تنقول بان الجسم عنده خاصيه ديال التلاؤم النسيجي، يعني يتعرف على الانسجه الملائمه له ويتعرف على الانسجه الغير ملائمه له. السؤال اللي كيطرح نفسه في هذه الحاله هو ما هي العوامل التي تساعد او تتحكم في رفض او قبول الطعم لدى الأجسام عامة؟ نمروا للفقرة الموالية باش نحاولوا نجاوبوا على هذا السؤال هذا، وهذه الفقرة هذه غتكون تحت عنوان السياماش أو الوسيمات الرئيسية للذاتي، اللي غنحاولوا نتعرفوا على المفهوم ديالها وطريقة العمل ديالها في هذا الإطار هذا. دونك التعرف على مفهوم هذا السياماش هذا ولا الدور ديالو في رفض أو قبول الطعم كنقترحوا الجدول التالي. الجدول كيمثل لنا نسبة قبول الطعم بين معطي ومتلقي بدلالة الزمن، حيث أن هذا المعطي والمتلقي يا إما يكون عندهم استعماش متطابق في الحالة الأولى أو الاستعماش متشابه في الحالة الثانية أو الأخيرة استعماش
مختلف. نبداو مع حالة ديال استعماش متطابق. كنلاحظوا أنه في الدقيقة T0 يعني بداية التجربة يتم قبول الطعم، يعني نسبة قبول الطعم تصل لنا حتى 100%، وهذا الشيء عادي جدا لأن المناعة ديال الجسم مازال ما تعرفتش على الطعم أو على العناصر الأجنبية عليها. ثم كننتظروا لمدة معينة حتى الأخير التجربة الأسبوع الخامس، نلاحظ أنه هذه النسبة هذه تبقى ثابتة. سنمر للحالة ديال الأشخاص اللي عندهم استعماش متشابه. كذلك في T0 يتم قبول الطعم بنسبة 100%، ثم بعد مدة في الأسبوع الثاني تتراجع نسبة قبول الطعم ل 80%، ولكن مع نهاية التجربة تبقى ثابتة في 80%، وهذه نسبة كافية جدا باش نقولوا بأنه الطعم يتم قبوله بين هاد الأفراد ذوي الاستعماش المتشابه. سنمر للجدول الثالث أو الجزء الأخير من الجدول اللي هو ما بين أفراد ذوي استعماش مختلف. في الحالة الأولى كي قلنا دائما T0 يتم قبول الطعم في هذه الحالة لأن التعرف لم يتم بعد، لكن تلاحظوا بأنه تدريجيا يتم تراجع نسبة قبول الطعم إلى أن تصل إلى 0%، يعني يتم رفض الطعم في هذه المرحلة. إذا اللي كيمكن لنا نستنتجو من هذا الجدول هو أن نسبة التشابه بين الوسيمات الرئيسية للذاتي هي المتحكمة في فشل أو نجاح عملية التطعيم. بصيغة أخرى، كل ما زادت نسبة التطابق ديال جزيئات التماش ما بين المعطي والمتلقي إلا وكيزداد معها احتمال نجاح عملية التطعيم. السؤال اللي كيطرح نفسو في المرحلة هذه هو الماهية ديال جزيئات التماش أو الوسيمات الرئيسية للذاتي، يعني شنو كنقصدو بهاد التماش، ما هي المكونات أو الطبيعة الكيميائية ديال هاد الجزيئات هذه. دونك غادي نتعرفوا على هاد المسألة هذه مباشرة من خلال هاد التعريف هذا. التماش هي عبارة عن بروتينات غشائية كتواجد على سطح بعض الخلايا المناعاتية والخلايا الملونة في الجسم. التماش كنقسموه لجوج الأنواع أساسية. التماش من النوع الواحد وهو جزيئة كذلك كيقولنا بروتينية. هاد الجزيئة هذه كتواجد تحديدا على سطح جميع الخلايا المنوعة في الجسم، يعني أي خلية في الجسم كتحتوي على نواة إلا وغادي نلقاو على السطح ديالها جزيئة التماش. وكتكون هاد الجزيئة هذه من جوج سلاسل بيبتيدية. السلسلة الأولى الاسم ديالها بيتا دو موا، والسلسلة الثانية سميتها السلسلة ألفا. كنوصلو للنوع الثاني من التماش اللي كنرمزو ليه بالتماش 2. التماش 2 تيتواجد على سطح بعض الخلايا المناعاتية. ثم هاد التماش من النوع 2 كذلك فهو كيتميز بكونه تتكون من سلسلتين بيبتيديتين ألفا وبيتا. دونك تعرفنا على ماهية التماش، إذن فهو جزيئة بروتينية اللي كتواجد على سطح خلايا المنوات وبعض الخلايا المناعاتية. بما أن هاد جزيئة التماش هذه هي جزيئة بروتينية إلا وممكن تكون مختلفة عند مجموعة ديال الناس من شخص إلى آخر. هادشي هذا اللي غتميزو لينا أو تبين لنا هاد الصورة هذه ولا هاد الرسم هذا. كنلاحظوا على سطح خلية جزيئات التماش ممثلة بألوان مختلفة. هادشي كيعني أن جزيئات التماش مختلفة جدا ومتباينة ما بين الأفراد في جميع أنحاء العالم، يعني كل فرد منا إلا وتتميز بجزيئات التماش الخاصة به. وبما أن كيقولنا التماش هي عبارة عن جزيئات بروتينية إلا وهاد المسألة كتكون راجعة لكون هاد الجزيئات هذه تتحكم فيها مورثات مسؤولة عن تركيبها، وهذا التنوع هذا تيكون راجع لتنوع الحليلات الخاصة بهذه المورثات هذه. جزيئات التماش تتحكم في التركيب ديالها مولدات تتواجد في الذراع القصير للصبغة رقم 6، وهي 4 المولدات: المولدة A، المولدة C، والمولدة B، ثم المولدة D اللي كنميزو فيها ما بين المولدة BR، DQ و DP. هاد المولدات هذه الشيء اللي كيخليها تكون تعطينا مجموعة كبيرة جدا من التنوعات ديال التماش، إلا لو فات أن هاد الحليلات ديالها مختلف كذلك ومتنوع. فخير دليل على ذلك هو أن مثلا عندنا المورثة A فهي ممثلة ب 239 حليل، بينما المورثة B مثلا فهي ممثلة ب 120 حليل، والمورثة C عفوا فهي ممثلة ب 194 حليل. دونك هادشي اللي كيصعب عملية تلقي أو استقبال أو قبول الطعم ما بين متلقي ومعطي، وهادشي اللي كيخلي الجسم يميز ما بين ما هو ذاتي وهو غير ذاتي. يعني هادشي اللي كيخلي الجسم تكون عنده واحد الهوية خاصة به على مستوى الخلايا والأنسجة ديالو باش يحافظ على الانتيغريتي ديالو، يعني كيحافظ لنا على السلامة ديالو من جميع العناصر اللي اعتبرنا فيما سبق عناصر غير ذاتية. دونك كيفاش كيعمل لينا هاد التماش وكيفاش الطريقة ديال
التدخل ديالو على مستوى الجسم. دونك غادي نبداو بالدور ديال الوسيمة الرئيسية للذاتي، بالضبط أولا بالتحديد جزيئات التهامش من النوع 2. هاد جزيئات التهامش من النوع 2 قلنا كما سبق بأنها تتواجد على مستوى سطح خلايا المناعاتية. هاد الخلايا المناعاتية اللي كتكون عندها CMH2 هي تسمى بالخلايا العارضة، يعني تقوم بعرض مولد مضاد اللي سميناه من قبل العنصر الغير ذاتي على خلايا مناعاتية أخرى قصد التدخل و قضاء على العناصر الأجنبية. دونك في حالة تعرضها لهجوم أو في حالة إدماجها أو إدخالها لمولد مضاد خارجي، هاد الخلايا هذه اللي كنقولها دي سي بي أ يعني الخلايا العارضة تقوم بتجزيء هاد المولد المضاد هذا إلى جزيئات صغيرة، بروتينات صغيرة أو بيبتيدات صغيرة تسمى بالمحددات المستضادية. بالتوازي مع هذه العملية هذه على مستوى الشبكة الداخلية المحببة أو جهاز الجولجي كذلك كيتشكل لنا جزيئات التهامش اللي هي عبارة عن جزيئات بيبتيدية أو بروتينية كما تكلمنا سابقا. ثم هاد التهامش من النوع 2 مثلا تيندمج لنا وترتبط بمحدد مستضادي ناتج عن أجي أو عن مولد المضاد. هذا المركب هذا المكون من CMH2 والمحدد المستضادي ديال أجي تيهاجر نحو سطح الخلية، حيث يقوم بعرض المحدد المستضادي على خلية مناعاتية أخرى حتى تتعرف عليه إن كان ذاتيا أو كان غير ذاتيا، ويقرر الجسم بذلك إثارة استجابة مناعاتية أم لا. نمر في الحالة الثانية إلى كيفية عمل CMH من النوع 1. CMH من النوع 1 قلنا يتواجد على جميع الخلايا المنوعة ديال الجسم، وبالتالي هذا النوع هذا من CMH تقوم بعملية العرض المستمر على الخلايا المناعاتية. كيفاش العرض المستمر؟ كتجي جزيئات CMH رقم 1 على مستوى الشبكة السيتوبلازمية الداخلية المحببة وكتنتج على مستوى جهاز الجولجي، ثم تقوم أنزيمات خاصة بتحليل البروتينات السيتوبلازمية الموجودة داخل الخلايا إلى محددات مستضادية. هذه المحددات المستضادية اللي هي بيبتيدات خلوية تندمج لنا مع CMH رقم 1 ثم تهاجر إلى سطح الخلية حيث تستقر هناك لحالة العرض الدائم على الخلايا المناعاتية. دونك بحال ان كونترول كتدوز لنا الخلايا المناعاتية وتقوم بالتعرف على CMH إن كان ذاتيا أم غير ذاتيا. فإن كان ذاتيا تمر القضية أو الأمر بسلام، أما إن كان غير ذاتيا في الحالة هذه الأمر يستدعي استجابة مناعاتية وتدخل خلايا مناعاتية من نوع آخر غنتعرفوا عليه في الدروس لاحقا إن شاء الله. تنمروا الفقرة الأخيرة في الدرس ديالنا هي الوسيمات الثانوية للذاتي خاصة نظام الفصائل الدموية. إلى سبق قلنا بأنه CMH كيتواجد على بعض الخلايا المناعاتية كما أنه كيتواجد على الخلايا المنوعة. الاستثناء في هذا الأمر هذا هو أن الكريات الدموية أو الحمراء بالضبط هي خلايا غير منوعة، وبالتالي ما يمكن لها تحتوي لنا على CMH رقم 2 ولا CMH رقم 1. دونك في هذه الحالة هذه تيكون عندها خيار بديل وهو احتواؤها على السطح ديالها على بعض البروتينات الخاصة كنسميوها بالوسيمات الثانوية للذاتي، وكنسميوها بالتحديد بمولدات النكد عفوا. دونك عندنا كما هو متعارف عليه 4 فصائل دموية: الفصيلة الدموية A B AB و O. على مستوى هاد الفصائل هذه كنوجدو على سطح الأغشية ديال الكريات الحمراء للدم بروتينات غشائية سميناها بمولد النكد كتختلف من فصيلة إلى أخرى. مثلا الفصيلة A كنلقاو مولد النكد من نوع A، الفصيلة B مولد النكد من نوع B، الفصيلة AB مولد النكد من نوع A و B كذلك. بينما على مستوى الفصيلة O الكريات الحمراء ديال هاد الفصيلة هادي لا تمتلك مولدات النكد. دور هاد مولدات النكد هادي وعند حصول أو دخول الجسم دخول فصيلة جديدة أو إعطاء فصيلة مغايرة للفصيلة ديال الجسم للشخص ما، هادشي هذا كيخلي واحد البروتينات أخرى تتواجد في المصل اللي سميناها باللاكرين المضاد أنها تعرف على هاد الكريات الحمراء وتعتبرها غير ذاتية فيحصل تلكد أو تخثر الدم، وهاد الحالة هادي قاتلة بالنسبة للأشخاص اللي كتحصل عندهم اختلاف في إعطاء الفصائل الدموية. دونك بالنسبة للفصيلة A كنلاحظوا أنه عندها مضاد للنكد أو اللاكتين المضاد من النوع B، أي أنه لا يتعرف على الكريات الحمراء الذاتية وبالتالي لا يحصل النكد، يعني ما تلقايش هنا تخثر ديال الدم. في هذه الحالة الشخص عادي ما عنده حتى إشكال. دونك على مستوى وصل أفراد الفصيلة B كيكون عندهم بروتين
أو جزيئات خاصة كتسمى ب اللاك ديال المضاد، ولكن هاد المرة من النوع A. يعني ما غاديش تعرف لينا على مولد اللاك اللي كاين على مستوى الكريات الحمراء لهاد الفصيلة هادي اللي هو النوع B. A B الميزة في عند هاد الناس هادو انه في المصل ديالهم ما كاينش جزيئات ديال اللاك ديال المضاد، بينما في الفصيلة O عندنا في الفصيلة O عندنا ما كاينش كذلك كاينين عفوا لي زونتي A اي لي زونتي B، يعني اللاك ديال المضاد A ومضاد B، وما كاينش كيف قلنا سابقا مولدات اللكب لا من النوع A لا من النوع B، وبالتالي لا يحصل تعرف ولا يحصل التلكد، أي لا يحصل تخفيف الدم عن هاد الأفراد هادو. دونك كتحكم لينا في تركيب الوسيلات الثانوية التي مولدة واحدة كتواجد على الصبغة رقم 9، وهي ممثلة بثلاثة الحليبات: الحليب A الحليب B الحليب O. الحليب A والحليب B متساويين السيادة، جوجهم كيسودو على الحليب O. دونك A سائد على O B سائد على O، بينما A و B فهما متساويا السيادة. دونك الحليب A كيتحكم لينا في إنتاج مولد اللك من النوع A، بينما الحليب B كيتحكم لينا في إنتاج مولد اللك من النوع B، والحليب O فهو يتحكم في إنتاج أنزيم غير فعال. دونك هاد الجدول هذا الأخير تيميز لينا بين الفصائل الدموية والنمط الموافقة لها. الفصيلة الدموية A كنلقاو فيها النمط الوراثي متشابه الاقتران AA، أو النمط الوراثي AO مختلف الاقتران. في هاد الحالتين معا سيتم إنتاج كريات دموية بمولد لك من النوع A، كريات دموية حمراء أبيض. ثم فصيلة B فيها كذلك نمطان وراثيان مختلفان هما B و B O. سيتم في هاتين الحالتين معا إنتاج مولد لك من النوع B. ثم الحالة الثالثة اللي هي الحالة الفصيلة الدموية AB، بما أنها تمتلك حليلين متساوي السيادة إلا وأنه سيتم التعبير عليهما معا، يعني سيتم إنتاج مولد لك من النوع A ومن النوع B بآن معا. ثم الفصيلة الأخيرة O هي عندها الحليل O واللي هو غير مسؤول عن إنتاج أنسجة غير فعال، وبالتالي لن يتم إنتاج مولدات اللك على سطح هذه الكريات الدموية الحمراء لأصحاب هذه الفصيلة هذه. دونك كنتمنى أن الشرح يكون وافي ومستوفي، وكنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وعلى أمل اللقاء بكم في فيديو جاي إن شاء الله ودرس جديد. كنتمنى يكون نهار سعيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.